السلام عليكم ويا صباح الفل عليكم. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كويسين وفي احسن الاحوال. مساء الخير او صباح الخير على كل اللي بيشوفوني. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض 3 وصفات احلى من بعض. هنعمل مع بعض النجريسكو، هنعمل كمان كفتة الحاتي، وكمان هنعمل كيكة البرتقال بطريقة سهلة وبسيطة وكمان اقتصادية جدا جدا، بدون حليب وبدون زبادي. هنعملها ب3 بيضات بس بطريقة خطيرة، فيها تريكات حلوة جدا وهتفيدك وهتطلع معاكي مظبوطة. فيلا بينا نبدأ على بركة الله. هنبتدي في اول وصفة معايا وهي الكيكة بتاعة البرتقال. معايا هنا 3 بيضات. طبعا الكيكة دي تقدري تستخدميها تستخدمي لها يعني الخلاط او المضرب الكهرباء او العجان، يعني المتوفر عندك. كمان ممكن تستخدمي الهاند بلند المضرب اليدوي عادي جدا، بس ايه تشدي حيلك شوية كده وانت بتضربيها باللي هو المضرب اليدوي. معايا اول حاجه زي ما انتم شايفين كده 3 بيضات، وطبعا هكتب لكم برضو المقادير على الشاشه علشان اللي حابب ياخد سكرين شوت. المهم يا بنات، معايا هنا 3 بيضات ومعايا برتقانه واحده بس اخدت منها البشر بتاعها. يعني حاولي ان انت ما تدخليش على الابيض، يعني تاخدي البشر الاصفر فقط. تمام. هتبشريها كويس قوي كده زي ما انتم شايفين، وهتبشريها على اللي هي بتاعه التوم، بلاش البصل لان هتطلع معاكي كبيره شويه. فبتاعه التوم بتبقى احسن وبتديكي نتيجه افضل. كمان مش بتدخل بسرعه معاكي على اللي هي الابيض بتاع البرتقانه، بس بتاخد منها الاصفر بس. تمام. هنروح نضيف البشر البرتقانه الواحده دي على ال3 بيضات، وهنحط بعد كده معلقه كبيره من الخل الابيض العادي، وهنحط كمان كيسين من الفانيليا وهنحط كمان كوبايه وربع من السكر. بس كده، دي كل المكونات اللي احنا هنضربها مع بعض اول حاجه. يعني دي اول حاجه كده، او قبل ما هنشغل اي حاجه هنضرب الحاجات دي مع بعض. تمام. طيب المقدار الكيكه الصح يا بنات في اي نوع كيكه، اذا كانت فانيليا، برتقان، شوكولاته، المقدار الصح ان انتي كوبايه وربع من السكر عليهم كوبايتين ونص من الدقيق. يعني علشان تكونوا واضحه والموضوع يكون مظبوط، كوبايتين ونص من السكر عليهم كوبايتين وربع، كوبايتين ونص سوري، من الدقيق عليهم كوبايه وربع بس من السكر. تمام. فده المقدار الصح. لو انت هتعمليها كيكه شوكولاته فبتاخدي معلقتين من الدقيق وتحطي بدلهم معلقتين من الكاكاو وبس كده. بس عشان تطلع معاكي نفس يعني السكر بتاعها مظبوط، بيكون ده المقدار الصح. بعد الحاجات دي حطينا بعد ما ضربناهم ضرب كويس قوي وفتحوا معايا زي ما انتم شايفين كده، البيض فتح ولونه فتح. حطيت كوبايه الا ربع من عصير البرتقال الفريش اللي انا عصراه على ايدي، وبعد كده بدون ميه، يعني انا عصره البرتقال كده على ايدي. تمام. في العصاره اللي هي اليدوي. بعد كده حطينا كوبايه الا ربع كمان من الزيت. الزيت كمان يكون نوع نظيف، نوع زيت ذره او دوار الشمس او عباد الشمس يعني، بس يكون نوع يكون نظيف وريحته حلوه. تمام. وهنضرب كل الحاجات دي طبعا، وبعد كده هنضيف الدقيق والحاجات دي اخر خطوه هي الدقيق. تمام. تعالوا ما اقول لكم بقى على حاجه هتطلع معاكم الكيكه دي مظبوطه فعلا وبجد في منتهى الجمال. معايا هنا كوبايتين ونص من الدقيق عليهم معلقتين من النشا. معلقتين نشا على كوبايتين ونص من الدقيق، يعني مش هتشيلي من الدقيق وتحطي نشا، لا، هما المعلقتين هيتحطوا اضافي. تمام. ومعايا كمان كيس من بيكنج باودر، ومعايا كمان ذره ملح ما بين ايدي كده حطيتها. وهندخل كل الحاجات دي مع بعض وهنضربهم ضرب كويس قوي، وهتشوفوا معايا القوام بتاع الكيكه وهو ده القوام المظبوط. تعالوا بقى دلوقتي بعد ما ضربناها فترة كويسة واتأكدنا ان كل حاجة بقت مخلوطة في بعضها، تعالوا بقى زي ما انتم شايفين كده القوام بتاعي بقى مظبوط وزي الفل. دلوقتي هجيب صينيه كده زي ما انتم شايفين، صينيه مقاس 26، وهبتدي ان انا ادهنها معلقه زيت، وكمان هدهنها شويه من الدقيق. هبطنها بالدقيق كويس قوي، وبعد كده هنفضها واشيل منها كل الزوايد بتاعه الدقيق. تمام. وبعد ما هعمل الخطوه دي هبتدي ان انا اضيف عندي الخليط بتاعي. نفضنا كده الدقيق في قلبها كويس قوي وبطناها كويس جدا، وبعد كده رحنا نفضنا الصينيه دي في قلب الحوض علشان نضمن ان ما يكونش فيه زوايد في الكيكه بتاعتنا. بعد كده هنحط بقى الخليط بتاعنا وشوفوا بقى القوام، هو ده القوام المظبوط. بصوا ما شاء الله خطيرة جدا، وبجد بتطلع في منتهى الجمال. كمان ما بتاخدش وقت كبير، نص ساعة او بالكتير قوي 35 دقيقة بالظبط.
طبعا بنكون مسخنين الفرن قبلها بحوالي مثلا 10 دقايق، او احنا شغالين فيها بنكون مشغلين الفرن. وبعد كده بنخبطها خبطتين كده حلوين عشان تطلع كل الهواء الزايد اللي فيها، عشان تطلع معاكي مظبوطه، ويكون يعني ما تكونش حته كبيره وحته واطيه، حته عاليه وحته واطيه. تمام. وهنحطها على الرف اللي في النص لمده 35 دقيقه او 30 دقيقه. وهنحطها كمان على درجه حراره 180. وزي ما انتم شايفين كده هنقطعها، وهوريكم الشكل النهائي بتاعها. بجد ما شاء الله طريه وفي منتهى الجمال، وطعمها بجد خطير جدا، يعني بجد هتعجبكم. الكيكه دي يا جماعه تنفع بقى الفطار الصبح، للعشاء، بالليل، كمان لو عندك ضيوف بجد هتشرفك، وهتبقى في منتهى الجمال بجد معاكي. وكمان ناجحه جدا بجد ما شاء الله، ناجحه وبدون حليب. هوريكم بقى الطراوه اللي هي فيها، هشه وطريه وخطيره. بصوا عامله ازاي، ما شاء الله، تحفه جدا. وبس كده زي ما انتم شايفين كده الكيكه ما شاء الله جميله جدا. وما تقلقيش خالص من بشر البرتقال، يعني صغريه على قد ما تقدري، وبجد هتلاقيه مش باين خالص معاكي. وبس كده. تعالوا بقى نشوف معانا وصفات ايه النهارده. ان شاء الله هنعمل مع بعض كذا حاجه، بس تعالوا بقى نشرب جنبها بقى اي حاجه كده. فنروح بقى نعمل لنا كده كوبايه نسكافيه حلوه او كابتشينو. وطبعا الطريقه هنزلها لكم في فيديو لوحده، اللي سالني بقى قبل كده على الوش ده بعمله ازاي. تعالوا بقى هنا كنت جايبه شويه مشتريات، حبيت ان انا اشاركها معاكم لانكم كمان بتحبوا الفيديوهات اللي فيها المشتريات. انا كنا جايبين هنا شويه خضار كده وشويه حاجات، فقلت ان انا اصورهم معاكم. بصوا جبنا هنا الخياره زي ما انتم شايفين. واللي قال على الاسعار الناس اللي عايزه تعرف الاسعار بالمصري، الصراحه الاسعار المره دي انا مش عارفه، لان مش انا اللي جايبه، جوزي اللي جايب وما قاليش اي اسعار. فهنا حبيت ان انا اشارك معاكم المشتريات وخلاص. فجبنا هنا زي ما انتم شايفين كده فلفل والوان، وجبنا كمان خيار، وجبنا كمان كرنبايه كده للسلطه، وشويه حاجات يعني هتشوفوها معايا ان شاء الله. وخس بقى وكوسه. حتى هو جاب لي كوسه وحشه خالص، فما تنفعش للحشو، يعني هتبقى عايزه ان هي تتعمل في طبيخ. بصوا زي ما انتم شايفين كده الفلفل حلو قوي ما شاء الله، اللون بتاعه كده حلو احمر وجميل. عايزه اعمله والله في المش بتاعي، بفكر يعني اخد لي شويه كده احطهم في المش. هنا زي ما انتم شايفين كده جاب لي الكرنبايه دي صغيره. انا كنت عايزه كرنبايه عشان للحشو، بس هو قال لي جابها يعني صغيره ملقاش اللي هي، قلت له خلاص دي بقى تبقى للسلطه وخلاص. وجبنا تاني عامة يعني الكرنب الكيلو فيه ب79 سنت، يعني 79 سنت، يعني حوالي 30 جنيه بالمصري. تمام. وهنا جاب لي بقى الخس كده زي ما انتم شايفين، بس كان دبل شويه، لان هو اصلا كان جايبه متاخر، يعني جاب في اخر السوق. وجاب هنا بقى الكوسه زي ما انتم شايفين كده، مش هتنفع خالص للحشو، هتبقى عايزه ان هي يعني للشربة اللي هي الشرب، يعني الشربات والحاجات دي. فبس كده دي كانت كل المشتريات بتاعتي، حبيت ان انا اشاركها معاكم. وتعالوا كمان نقطف كده الخس بتاعنا. زي ما انتم شايفين كده، انا جبت الخس حشت منه كل الحاجات دي. وطريقتي في غسيل الخس يا بنات، انا بفتحه واحده من واحده، يعني زي ما انتم شايفين كده بعمله كده، ما بسيبوش مع نفسه كده او قطعه واحده كده واغسله. لا، دي احسن طريقه اللي انت تضمني ان انت بتاكلي فعلا الخس يكون نظيف وزي الفل. فانا بفتحه كده من بعضه، وبنقعه شويه في ميه ومعلقه خل صغيره، وخلاص كده بيبقى معايا نظيف وزي الفل. قطعتهم الاتنين بالشكل ده، والبواقي رميتهم بقى في القمامه، يعني اعزكم الله. تمام. وبشيل طبعا الزواد اللي هي من فوق دي، لان اصلا مش بتبقى ليها اي لازمه، ومش بتبقى مسكره كده في الاكل. بس كده قطعنا كمان الحاجات دي كلها مع بعض. وطبعا اسفه على الاصوات، بس هم دول متواجدين دايما معايا. المهم تعالوا بقى نروح هنا نعمل الوصفات بتاعتنا. هنعمل النهارده نجرسكو، هنعمل كمان كفته الحاتي، واقول لكم بقى تريكات جميله جدا للكفته بجد هتعجبكم. عندي هنا ما شاء الله عندي هنا نص فرخه، وعندي نص كيلو من اللحمه المفرومه، وعندي هنا 3 قرون من الفلفل، وعندي كمان 4 بصلات. تمام. وفص واحد توم. تمام. هنا بقى تعالوا نروح نقطع الحاجه بتاعتنا، واقول لكم هنعمل ايه. انا اخدت من كل قطعه من كل فلفلايه حته صغيره خالص زي ما انتم شايفين كده من الفلفل، حطيتها على اللحمه المفرومه. تمام. وهنا برضو اخدت البصل، اخدت بصلتين ونص، حطيتهم برضو على اللحمه المفرومه. اللحمه طبعا هي شكلها صغير، لان انا كنت مكتفاها في نفسها كده، بس هما نص كيلو ما شاء الله بيبقوا كويسين، يعني لو انتوا اسره فردين 3 هتبقى حلوه جدا معاكم.
تمام. وجبت بقيه الحاجات دي حطيتها كده زي ما انتم شايفين، وجبت كمان الفراخ بتاعتي دي نص فرخه اخده منها الصدور بس، والاجنحه والحاجات دي كلها عملتها طبعا مع يعني في وجبه تانية. المهم شطفتهم كويس. وتعالوا هنا نروح ان احنا نعمل نجرسكو الاول. بعد ما قطعنا البصل، قطعت هنا بصلايه كده زي ما انتم شايفين وسبتها ان هي تدبل خالص. اول ما دبلت طبعا كنت حاطه هنا ميه للمكرونه، سلقت المكرونه عادي جدا زي كل مره بالملح بدون زيت، تمام. واول ما البصلايه بتاعتي دبلت نزلت عليها بالفلفل والفلفل الالوان بتاعي، وسبته اللي هو يدبل معايا كويس قوي، لان ده لو قرمش معاكي في الاكل مش الاكل بيبقى يعني مش ظريف قوي، فلازم تخليه ان هو يدبل معاكي كويس قوي، تمام. سبتهم عما يدبلوا، ورحت هنا فرمت عندي الفص الثوم مع شويه الفلفل اللي انا اخدتهم ومع البصل بتاعي، فرمتهم كويس قوي في الخلاط. وبعد كده صفيتهم من الميه بتاعتهم، وبعد كده نزلت عليهم بمعلقه صغيره من الملح، وبعد كده نزلت برشه فلفل اسود، رشه كمون، رشه كزبره، ربع معلقه صغيره من بهارات الكفته، وكمان معلقتين كبار من البقسماط. كل ربع كيلو عليه معلقه بقسماط، تمام. وحطيت رشه قرفه، صدقوني بتفرق وبتخلي اللحمه ليها طعم تاني خالص. دول معلقتين بقى من البقسماط، كل ربع كيلو عليه معلقه، يعني انت لو عامله كيلو لحمه تحطي 4 معالق من البقسماط، تمام. رحت هنا كمان، رحت اول ما خلاص الخضار بتاعي دبل، نزلت عليه بقطع الفراخ اللي انا مقطعها صغير، تقطعيها تقطيعه شاورما او اكبر من شاورما شويه صغيرين يعني، تمام. او قطعيها تقطيعه الشاورما برضه تبقى حلوه، بس انا هنا كنت مقطعها كبير شويه. اول طبعا ما اخدت لون واتشوحت كويس قوي واللون بتاعها اتغير، نزلت عليها بالبهارات بتاعتي، نزلت عليها بالملح وفلفل اسود، كمون، رشه قرفه، رشه كزبره ناشفه، ونزلت عليها بمعلقه كده، نص معلقه صغيره من بهارات الفراخ. صدقوني دي بتخليها في حته تانية خالص. البهارات دي مش بتبقى غاليه، بتروحي تجيبيها عادي من عند العطار ب5 جنيه او ب10 جنيه وخلاص على كده. بجد تدي نكهة حلوة جدا جدا للفراخ بتاعتك، بتخليها خطيرة جدا ما شاء الله. دي كانت كبيرة شوية، فقلت ان انا ايه اقطعها كده شوية. المهم سبتها بقى وحطيت لها كده كوبايه ميه وسبتها مع نفسها، انا عايزاها تاخد يعني تحميره بسيطه خالص. وهنا رحت عملت معايا البشاميل. معايا هنا معلقتين كبار من السمنه، عليهم معلقتين كبار من الزيت، عليهم 4 معالق من الدقيق. اول طبعا ما خلاص يعني دمجوا كويس مع بعض وريحه الدقيق كده راحت، تمام. وحسيت ريحه تحميصه الدقيق كده ظهرت، نزلت عليهم باللبن بالتدريج، وحطيت كمان واحد مرقه دجاج والبهارات بتاعتي العاديه خالص. تنزلي بالتدريج كده ما شاء الله الحاجه بتاعتك تفك وتبقى زي الفل. بس كده زي ما انتم شايفين ما شاء الله، بتحطيها كده بالتدريج وبتدي معاكي نتيجه حلوه جدا. وتنزلي بالبهارات بتاعتك بقى عادي وزي ما تحبي، بس صدقيني وحده المرقه بتخليها اكنك جايبه كيس بشاميل جاهز من بره، تمام. فانا بحب اللي انا احطه عشان الموضوع ده. طبعا اذا كان في النجرسكو او في البشاميل انا بحط وحده المرقه. عايزه تحطي تشكيله جبن حطي، عايزه تحطي جبنه موتزاريلا حطي، بس صراحه ما كانش، كنت لسه مخلصه يعني. وبس كده يا بنات بقى هنسيبها لحد ما تتقل معانا زي اللهم صل عليك يا نبي، زي المهلبيه، وخلاص على كده. جبت البايركس ده عشان احط فيه، بس الصراحه لقيته صغير كده والمكرونه عبته قوي، فقلت لا مش هينفع، فرحت غيرته جبت صينيه تيفال اكبر شويه، تمام. حسيت كده اللي هو مش هياخد، لان لسه هحط طبعا البشاميل، ولسه سوري لسه هحط اسمه ايه الفراخ، ولسه هحط كمان البشاميل من فوق، فهتبقى كده ايه الصينيه، محتاجين صينيه تكون كبيره. وكمان النجريسكو مش زي البشاميل، يعني مش بتبقى القطعه فيه كبيره قوي، هي بتبقى القطعه فيه صغيره. بصوا هنا الحشوه قلت شويه، لان كان ابني شبط يعني، كان عايز ياكلها كده، فكنت عملت له منها سندوتشات وخلاص على كده يعني، تمام. بس هي تمام اصلا يعني، هي احنا عامه مش بنحب الفراخ فيها كتير قوي، تمام. يعني غير البشاميل اللي بنحب فيه اللحمه كتير. النجريسكم لا، بحب يعني اكون مستطعمه طعم اللي هو البشاميل نفسه عن الكلام ده اللي هو الفراخ والحاجات دي. طبعا كل واحد بقى وراحته، كل واحد وذوقه في الاكل. المهم قطعنا كده بالشكل ده، وقطعنا قلبناهم بقى بالشكل ده، وبعد كده رجناهم كده شويه، وبعد كده حطيت عليهم البشاميل ومعلقتين سمنه في الاخر، وحطيتها في الفرن.
والنجرسكو مش بيفرق عن البشاميل كتير، بس هو نفس التسويه بتاعته، يعني نفس التسويه بالظبط. بتشغل عليه من تحت الاول، واول ما تحس خلاص ان هو من الجنوب كده بقبق كده وبقى تمام، بتشغل عليه الشوايه. تمام. بس هو البشاميل بتاعه انا بحبه ما يكونش كتير زي البشاميل اللي هو المكرونه بالبشاميل. تمام. تعالوا هنا بقى نعمل الكفته نصبعها. معايا هنا ميه البصل وعليها كده رشه ملح ورشه فلفل وكمان معلقه كبيره من الزيت. عايزه تحطي سمنه بلدي ممكن تسيحيها وتحطيها، او ما بين صوابعك كده وهتسيح وهتبقى زي الفل. تحطي كمان معلقه من الصلصه او معلقه من معجون الصلصه. هنقلبهم كويس كويس قوي مع بعض. وخلاص على كده هنجيب بقى الكفته وهنبتدي ان احنا نصبعها. عفوا يا بنات. ما شاء الله صبعنا الكميه ما شاء الله، وجبنا حطيناها كده. انا بحب قوي التسويه بتاعه البوتاجاز عن الفرن، يعني بحب تسويه البوتاجاز عن الفرن، بتبقى طعمها احلى وبحس ان هي مستويه اكتر واكتر. هدينا عليها النار وحطينا معلقتين سمنه كده زي ما انتم شايفين، وبالفرشه ابتديت ان انا ادهنها كده من الصوص بتاعها. طبعا الصوص ده هنحطه لها بس في الاخر، وهقول لكم بنحطه ازاي. هنغطي عليها ونسيبها تستوي على النار هاديه. وبعد كده يا بنات عايزه اقول لك بقى ان هي بتبقى خطيره جدا جدا ما شاء الله. اول كده ما نزلت الميه بتاعتها وشربتها تاني، ابتديت بعد كده اللي انا احط عليها اعلي النار خالص واحط عليها الصوص بتاعي واسيبه مع نفسه كده ومعاها لحد ما تشربه وتبقى زي الفل. بعد كده شغلت الشوايه اول ما شربت الصوص، وبعد كده دخلتها تحت الشوايه. وزي ما انتم شايفين كده كانت النجريسكو طلع معايا وما شاء الله كان خطير، وكان بالشكل ده، كان طعمه في منتهى الجمال. وتعالوا برضه هقطعه واوريه لكم من جوه. بس كده وما شاء الله كمان الكفته بتاعتي خدت وش وخدت لون زي ما انتم شايفين كده. جبت كده طبق صغير وابتديت ان انا ارص الكفته بتاعتي فيها، وبعد كده اجيب حته فحميه مولعاها، وهتشوفوا معايا الطريقه ما شاء الله بتبقى خطيره واكنك جايباها من بره بالظبط. هجيب كده قطعه من الورق الفويل، ممكن تحطي في فنجان او ورق اسمه ايه ده، فويل، اي حاجه. انا عندي كده جبت قطعه من ورق الفويل حطيتها في النص كده ونزلت عليها بالفحمه وحطيت عليها شويه زيت، وبعد كده قفلتهم كويس قوي بورق الفويل بتاعي، ولفيت الطبق كده لفه محترمه علشان انا عايزه كل الكفته بتاعتي تشرب او تاخد ريحه الفحم. بجد كانت خطيره. انا جوزي كان ما كانش مصدق اصلا ان هي معموله كده، كان مفكرني ان انا شاويه فحم يعني وعاملاها على الفحم. كانت خطيره جدا وما شاء الله بتبقى في منتهى الجمال. المهم سيبنا بقى النجرسكو يرتاح شويه بس مش كتير قوي برضو لسه سخن، وبعد كده قطعته بالشكل ده. وتعالوا بقى ما نغرف ونوريكم شكله في النهايه. بصوا الوصفات جميله واقتصاديه وحلوه وزي الفل. لو عندك مثلا جاي لك ضيف او كده عملتي معاهم الاكل ده مثلا، وعملتي معاهم فرخه كمان مشويه، بجد هيبقى عزومه صغيره كده وجميله وفي منتهى الجمال. بصوا هي كانت لسه سايحه برضو شويه لان هي كانت لسه سخنه زي ما انتم شايفين كده، البخار طالع منها، بس ما شاء الله بجد كانت جميله جدا وكان طعمها خطير. كمان هنفتح بقى من الكفته واوريكم شكل الكفته في الاخر. ما شاء الله واخده يعني تلميعه كده من بره خطيره، والطعم جامد وبجد في منتهى الجمال. واخده اللي هي انا مش عارفه اسمها قوي بس هي هتشوفوها معايا ما شاء الله جميله جدا ما شاء الله. جربيها وبجد هتعجبك. مش هتضطري ان انتي تشتريها من بره تاني وتقولي عايزه اشتري كفته فحم والكلام من ده. بجد اعمليها في البيت احلى واحلى 100 مره من انك تجيبيها من بره. انا هنا كنت بغرف لابني فقلت بقى اوريكم كده الشكل النهائي بتاعها. ما شاء الله شايفين اللمعه اللي على الكفته، واخده لمعه كده جميله جدا ما شاء الله. بصوا عامله ازاي، تشميعه جامده ومن جوه مفرغه ولونها حلو ومظبوطه بجد ظبطت السنين. بعد بقى ما اتغدينا وظبطنا الدنيا كده رحت عملت لي كده كوبايه شاي بالنعناع تحبس بقى، عشان احنا اكلنا النهارده اكل جامد وعملنا كيكه وحاجات كتير، فلازم بقى نكافئ نفسنا بكوبايه شاي كده محترمه او اي حاجه بقى انت بتحبيها. وكده اكون بقى وصلت معاكم للنهايه. ما تنسوش تحطوا لايك، تعملوا شير للفيديو، تعملوا اشتراك، واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد وحلقه جديده، ومع السلامه.